ملي كنقولوا الجهوي، ف automatiquement المادة اللي كتجي لك في بالك هي اللغة الفرنسيه. هاد المادة هي اللي كتخلع اغلبية ديال التلاميذ، surtout les niveaux ديالهم ضعيف بزاف في هاد اللغه. هاد المادة كتمثل 40% من الجهوي. فباش تعرف الاهمية ديال هاد 40%، غنعطيك واحد المثال ديال جبتي 15 في كاع المواد، التربية الاسلاميه، الاجتماعيات والعربيه، ولكن جبتي 4 في الفرنسي، فالنقطه اللي غادي تجيب اقل من المعدل اللي تقريبا 9.5 ولا 9.6. فهاد الشيء علاش خاصك تعرف الاهمية ديال هذه المادة وتعطيها النص ديال الوقت ديالك. هادشي علاش جيت في هاد الفيديو، غادي نعطيكم شنو خاصكم ديروا في هاد المدة اللي بقات لكم اقل من 15 يوم من الجهوي. هادشي غنعطيكم اللاصق ديال شنو غادي دير في هاد المده، وغادي نعطيك الاساتذة اللي غادي تتبع معاهم وشنو خاصك تراجع بالضبط باش ما تبقاش تالف وما تعرفش شنو غادي تراجع. بالنسبة للناس اللي ما قارينش les romans، غادي نعطيك واحد الطريقة طبقها على les romans بثلاثه. حاجة وحده نتفقوا عليها هي ما تفكرش في تقمر على شي roman هي اللي غادي تحط لك هاد العام، حيت انا كنت غادي ندير هاد الطريقة في ال régional ديال 2023. شفت ال régional اللي قبل كان حط لينا في les romans dernier jour d'un condamné، قلت يعني ما غاديش تحط لينا هاد العام، ولكن في الاخر هي اللي تحطات. لحسن الحظ كنت مراجعهم ثلاثه. بالنسبة لاول roman عندنا La Boîte à merveilles، غادي تمشي للقناة ديال maître. les romans الاخرين كتب فقط ال résumé chapitre ديال اي roman بغيتي باش تزيد تثبت المعلومات. غادي تدخل القناة تفوق بامتياز، غادي تلقى واحد ال playlist فيها QCM ديال اي roman بغيتي. غتلقى QCM ديال La Boîte à merveilles ولا QCM ديال اونتيغون ولا dernier jour. كل roman خدم كاع les QCM ديالهم، ما غاديش يديو لك بزاف ديال الوقت. هاد الطريقة غادي تثبت لك المعلومات في راسك وغادي تفهم اكثر. ما بين تقرا les résumés وتخدم les QCM، فراه 3 jours كافيه لثلاثة ديال les romans. معدل الا خدمتي بمعدل ديال ما بين 4 السوايع حتى 6 السوايع في النهار، هذا هو الوقت اللي خاصك تخدم هذه المدة اللي بقات لك. الا كنتي ما فاهمش les romans مزيان، حاول تستغل هذا الوقت ديالك، خدم ال maximum. دابا فهمنا les romans، غادي ندوزو les leçons de langue. غادي تدخل عند استاذ Top Français، غادي تلقاه شارح دروس، تقريبا واحد playlist فيها 20 فيديو، ولكن المدة راه ما طويلاش، تقريبا 4 السوايع. حاول تركز على الدروس ديال les figures de style وال discours direct et indirect. الدروس راه اكثرية الدروس كيتحطوا تقريبا كل عام، وفهم حتى الدروس الاخرين حيت ما غتعرف شنو غادي يتحط بالضبط. عندك نهار واحد كافيك باش تفهم كاع الدروس اللي عند. دابا سالينا الفهامه ديال les romans والدروس 4 ايام. شحال بقات لينا؟ بقات لينا تقريبا ما بين 9 ايام، 10 ايام، على حساب فاش نهار اش غتشوف هذا الفيديو. دابا وصلت المرحلة ديال انك تبدا تخدم امتحانات جهويه. اول حاجة غادي دير قبل ما تبدا الخدمة ديال شي جهوي هي تدخل لقناه التفوق بالامتياز، وغيطلع لك واحد الفيديو ديال كيفاش تعامل مع الاسئلة ديال الروايات نهار الامتحان. هاد الطريقة راه غادي تسهل لك الخدمة بزاف، ماشي تكون عندك الخدمة عشوائيه. يعني ملي غتفرج في واحد الفيديو فيه 10 دقائق، فراه غتساعد لك واحد الخدمة وغادي تكون النتائج افضل. هاد القناة بالخصوص غادي تساعدك بزاف وغادي تفهم المنهجية ديال كيفاش خاصك تجاوب، حيت الامتحان ما خاصكش تجاوب عشوائيا. دابا غادي ندوزو stage الواحد معنا هي ال production écrite. كاينين فيها شي ثلاثة ديال ال plans ولا اكثر، ولكن هاد الثلاثة هما المهمين. كاين ال plan simple وال dialectique، الثالث ال concessif. بالنسبة لهاد les plans، النصيحة اللي غادي نعطيكم باش تسهلوا عليكم الخدمة هي كتبوا منهجيه لكل plan، حيت المنهجية غتساعدك، ما غاديش تكون مشتت. يعني كتحط المنهجية ديالك فقط، كتجيب les arguments ديال هذاك الموضوع اللي عاطينك، وهنا غادي تكون سهلتي عليك الماموريه. غادي تقول لي غادي نطيح في حاله غش؟ لا، ما غاديش تطيح في حاله غش، حيت هاد الطريقة اللي غنقول لك دير هي غادي تمشي لقناه التفوق بامتياز، غادي تشوف المنهجيات جاهزة ودير ليها اعاده الصياغة بالطريقة ديالك، يعني باش ما يكونش شي واحد اخر غيكتب نفس المنهجيه. هذيك الساعة فين غادي تطيح في حاله غش. اما الا عاودتي الصياغة ديالها بالطريقة ديالك، فين غادي تكون هذه الحالة ديال الغش؟ وبالنسبة اللي تيقول لك اينا plan اللي خاصني نخدم به، راه ما يمكنش لك تعرف ال plan اللي غتخدم به، هذا الشيء غتعرفوه على حساب الموضوع اللي معطيه. وبالنسبة للناس اللي تيقول لك plan simple الا خدمت به راه ما غنجيبش النقطة مزيان، فراه خطا. يعني plan simple بحالو بحال كاع les plans، خاصك فقط تكون عندك الحجج يعني قوية وتدعمها ب des exemples باش تجيب النقطه. ماشي تخدم ب plan dialectique ولكن انت ما عندكش حجج كافيه. plan dialectique على الاقل خاصك خمسة ديال الحجج، الا خدمتي به وما كملتيش هاد الحجج، فراه المصحح ما غاديش يعطيك النقطة ديالك وغادي تجيب نقطة طايحه. يعني الا لقيتي راس عندك الحق تخدم ب plan simple، فخدم به. وفقط جيب حجج اللي تكون قويه. فلا لقيتي ان فلا كان عندك الامكانية ديال تخدم ب plan simple فخدم به، هو ساهل و les arguments تحتاج فقط ثلاثة ديال les arguments ودعمهم. بالنسبة لل plan simple ولا dialectique، راه الاختلاف بين هو فقط في ال plan simple تتعطي ال point de vue ديالك وتدعمها ب des arguments و des exemples، اما في ال dialectique فكتعطي ال point de vue ديالك وتتعطي المعارض ديالها، فهنا كتحتاج des arguments اكثر. فلا كان عندك الحق تخدم بال plan simple، يعني بان لك sujet نخدم به فقط بال plan simple، فاحسن لك، غادي تعطي فيه des arguments وغادي مزيان. اما الا خديتي شي plan dialectique وما كانش عندك les arguments، ما غاديش يعطيك المصحح نقطه. خدمتي بال plan dialectique ما كانوش عندك الحجج، فراك غادي توحل وما غاديش تكمل les arguments ديالك. وصلنا لل sixième، ساليتي les romans وساليتي les cours وساليتي ال production écrite، يعني وجدتي les plans ديالك، فتقريبا بقات لك 8 ايام غادي تستغلها فقط للجهويات وتركز على ال maximum ديال الجهويات. في هاد 8 ايام شنو خاصك دير؟ غادي تخدم جهة جوج ديال الجهويات في النهار. غتقول لي بزاف، ما عنديش الوقت. فاش غتشد الجهوي الاول غتخدمو كامل في ساعتين، وغادي تمشي للجهوي الثاني غتخدم فقط الاسئلة من 9 و10 وتخدم production écrite باش تاخذ يعني ساعة ديال الجهوي، باش تخدم فقط ساعة في الجهوي الثاني وتخدم ساعتين في الجهوي الاول، وتبقى لك ساعة صحح فيهم الاخطاء ديالك وتفرج في التصحيح، يعني من اليوتيوب، شي اي قناه، تدخل كتب فقط التصحيح ديال ال régional اللي غتخدم، غادي تلقى التصحيح ديالو موجود. حاول دير هاد التصحيح ومراجعة الدروس باش تكون ضربتي عصفورين بحجر واحد. كون على اكيد اللي طبقتي هاد الهضرة في هاد المدة اللي بقات لك، واخا تكون ما فاهمش اللغة الفرنسية فراه غتفهمها وتجيب نقطة مزيانه. والى عجبك الفيديو واستفدتي منه، ما تنساش خلي معاك abonné و like الفيديو، ولا كان شي واحد عنده الجهاوي صيفط ليه هذا الفيديو باش يستافد اكثر، وبالتوفيق للجميع ان شاء الله.